السلام عليكم حبيباتي، نتمنى يا ربي اموركم كلها تكون على خير وبخير ويلقاكم لا فيديو ديالي باحوال جيده. اليوم ان شاء الله بديت معكم من نهاري من الصباح تقريبا كيفاش كيبدا. ني كنت وصلت رميساء المدرسه. هذا واحد الموضوع خاص اللي غادي نديرو في فيديو ان شاء الله خاص ونشرح لكم شنو السبب علاش دخلتها المدرسه وزيد واخا كنت في الاول مختاره التعليم عن بعد. اون فوا كنوصلها وكنرجع فكندوز مباشره هكا نوجد الغدا. هنا بالنسبه للغدا ديال اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد الخضيره معكم في الفران مع المهم بلا ما نحرق المراحل. المهم اول حاجه كتاخذوا اي خضره عندكم متوفره عندكم في المنزل، صافي كنسلقها نسلقها كما كيبان لكم، وكناخذ المول اللي غندخل الفران كندهنو هكا بواحد شويه ديال زيت الزيتون، ومن بعد كندوز هكا كنستف الخضيره ديالي كما قلت لكم البنات. هي نسلقها ما تكونش مسلوقه بزاف باش هكا ما تفرتش لكم الخضره ديالكم، وحتى باش كتحتفظ على هذيك القيمه الغذائيه ديالها. فوالا هنا من بعد ما استفت الخضيره ديالي غادي ناخذ واحد الاناء. هنايا باش نصاوب الشرموله غندير فيها شويه ديال البزار، شويه ديال الكمونه كما كيبان لكم، يعني عينك ميزانك من كل حاجه، شويه ديال المليحه، قليل من سكنجبير ما تكتروش، وهنا غادي ندير القليل من بودره الثوم. هذه البنات بودره الثوم اللي قلت لكم كانت عطاتها ليا لوتي كتقادها. و صافي هنايا غادي ندير شويه ديال القزبر ومعدنوس، وكنزيد القليل ديال زيت الزيتون هو باش كنحرك ديك الشرموله، وغادي نضيف لهذيك الشرموله دابا الماء. علاش البنات ما استعملتش باقي التوابل؟ حيت ريمولات كتاكل معنا كنحاول انني ندخل لها هكا توابل تولي تاكلهم حتى هي، فما كنبيش نقصح دوك الشرمولات اللي كندير باش هكا ما يجيهاش المذاق غريب في مره. يعني يلا تبدا كتعود وتا حنايا نقصوا شويه من التوابل. صافي اخر مرحله اش كندير الخضره هي انني ندير عليها كنحك عليها شويه ديال الزعتر. صافي هذه الطريقه اللي كندير لها. كندخلها الفران غير لتحت، كنديرو على درجه الحراره ديال 180 دوغري حيت هي ديجا كتكون طايبه. صافي كندخلو غير كندخل الصينيه ديالي غير لتحت حتى كتشرب الخضره مزيان ديك الشرموله اللي درت فيها، وصافي وكنخرجها من الفران. ندزت مباشره نغسل الماعن ونجمع يعني شنو غيتجمع، راكم عارفين تابعني الوقت باش نمشي نجيبها من ليكول في نفس الوقت نكون كملت على الاقل الغدا ديالي. هنا صافي من بعد دزت مجموعه الدار وكلشي كملته، دزت ندير الوجبه الرئيسيه هكا يعني شي حاجه ديال البروتينات. المهم هاد الطريقه هذه صراحه كنت جربت بها الكفته وجات خطيره وبنينه بزاف بحال ديك الكفته اللي كنشريو من على برا. كتعرفوا دوك الخبيزات اللي تيكونوا معمرين داكشي كيكون فيهم واحد لوغو زوين. صافي هنايا انا صاوبت الكفته بهذه الطريقه، كتشلضوا بصيله بهذه الطريقه اللي شفتوا، وكديروا عليها الكفته ما كديروا صافي. هنايا من بعد غندير عليها مليحه من الفوق، و غنضيف ليها شويه ديال الكمونه. صافي الكمون كيبقى اختياري. كنضيف ايضا هنايا شويه ديال الابزار. فوالا البنات صافي، وغنزيد عليها واحد شويه ديال زيت الزيتون ما تكثروش حيت ديجا هذيك الكفته كتكون فيها الشحمه. صافي وكتسخيف ديك البصله وكطيب فيها، وصراحه كيجي لوغو ديالها بنين بزاف. صافي غنغطي عليها على نار مهيله ونخليها. فوالا كتغطيو عليها كتخليوها طيب على نار مهيله. وهنايا صافي الخضيره ديالي راه جبتها من الفران. المهم هادشي الا كنتي مزروبه وكنتي وتلفتي وما عرفتي ما ديري بحالي. صافي هنايا من بعد غندوز نصاوب معكم واحد العصير حتى هو اللي بنين بزاف ورائع. غنحتاجو فيه تفاحه خياره وحامضه. صافي غادي ناخذ يعني الخيار غنقطعو عادي، التفاحه حتى هي غنقطعها عادي، وغادي ناخذ داك اللب ديال الحامضه حتى هو. المهم انا هنايا درت واحد هاد الحامضه هذه ما درتهاش كامله، فقط درت النصف ديال الحامضه. الا عندكم حامضه صغيره ديروا حامضه صغيره. هنايا واحد شويه خليت معاها القشور ديالها. صافي من بعد كنضيف الماء
يعني حتى كتغطى ليا هادوك الفواكه ديالنا. وممكن هنا في هاد ليطاب هادي تزيدوا حتى النعناع، وريقات ديال النعناع كيجي خطير جدا. هاد العصير ما تشبعوش منه. انا صراحه ما ضفتوش، ما كانش متوفر ليا. ومن بعد غادي نضيف ليه تقريبا واحد 2 المعالق هكا ديال سنيده. انا ما كنكثرش صراحه سنيده. غندوز المهم كتبقى حسب الذوق. الناس اللي يزاه لهم سنيده فهم غادي يبقاو يطحنوا يذوقوا العصير ديالهم واش هو هذاك. الناس اللي كتعجبهم الحلاوه في القياس فقط يكتفيو بجوج ديال المعالق ديال سنيده عامره. صافي من بعد ها العصير ديالي واجد. صراحه كيجي عصير اللي بنين بزاف ومنعش، كيعطيك واحد الطاقه. صافي هادشي اللي كاين. وهنا البنات غادي ندوز من بعد مباشره نبدا نوجد الغدا ديالي. هنا راه مشيت حتى جبت رميساء، عاد عاوتاني رجعت باش نكمل الباقي ديال الغدا. فوالا البنات هذا هو العصير ديالنا. شوفوا كيفاش كيجي بنين ومنعش بزاف. كنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. صافي مباشره منين كنجيبها راكم عارفين كنديروا اجراءات ديال الوقايه وزيد وزيد، يعني تغسل يداتها، تبدل حويجاتها، وكندوز مباشره للكوزينه كنحط لها تغدى. صافي البنات هذه هي وجبه الغداء ديالنا. صراحه غديوه اللي خفه نزربن، وقيمتها الغذائيه كما كتعرفوا كبيره بزاف، غنيه. كنتمنى هكا تنال اعجابكم وجربوها لوليداتكم. صافي هنايا ان شاء الله مباشره من هنايا غادي ندوز نهضر لكم على الواحد الحاجه اللي ما كنتش كنديرها قبل، ويلا وليت كنديرها وما كنت الصراحه عطيها نهائيا اهميه. اللي كونوا على يقين البنات الا تبعتوها ونفذتوها غادي تنقص عليكم تقريبا واحد 90% ديال المسؤوليه. كتعرفوا دابا كما حنا جميع النساء جات المدرسه كتجيب مسؤولياتها، خرجي جيبي ولدك، رجعي جيبي ولدك، شنو غنوجد الغدا، شنو غنوجد العشاء. هذه كتعجبهم، هذه ما كتعجبهم. فاليوم ان شاء الله كاقتراح جبت لكم واحد الجدول ديال الوجبات الاسبوعي من الاثنين حتى الاحد. جدول صراحه اللي حاولت انني نعتمد فيه هكا مكونات اللي متواجده عندنا كاملين تقريبا، حتى دار ما خطينا هاد المكونات. جدول وجبات اسبوعي اقتصادي 100%، زائد انه غني. ويعني هذا انطلاقا من التجربه ديالي. فاكيد نتوما البنات الجدول ديالكم فغادي تقادوه على حسب لي طاش ديالكم، على حسب المسؤوليه ديالكم، على حسب المتوفر عندكم. يعني هذاك فقط انا غنعطيه لكم كمثال، وانتم اكيد غادي تكملوا عليه. واخر حاجه بغيت نقول لكم البنات هو انه هذا الجدول راه ماشي غادي نعتمدوه 100%. فكل نهار دائما كتبقى كلمه كل نهار رزق متوفر، زعما كاينه عندنا في القاموس. وهنا ندوز مباشره الشرح. وهنا البنات دابا غادي نهضر لكم على الجدول الاسبوعي ديالي ديال هذا الاسبوع. صراحه مره كنبدل فيه وكنغير فيه، كنزيد فيه افكار ولا كنقص افكار. فهذا صراحه هو الجدول ديال الوجبات الاسبوعي كما قلت لكم اللي هناني. كنعلق هذه الورقه هذه كما كتبان لكم في الثلاجه. اين فوا كندخل الكوزينه كنكون عارفه شنو بغيت ندير، يعني ما كنجلسش عاد نفكر حاجه واحده اخرى. كنكون عارفه قبل شنو نطيب في الغداء، شنو نطيب في العشاء، شنو خاصني. بحال مثلا غادي نخرج نتغدى كنولي عارفه شنو لي زانغريديون، زعما هكا المكونات اللي خاصني باش ندير الوصفه مثلا ديال العشاء ولا ديال الغداء ولا. المهم اين فوا كتبداي كديري بحال هذا الجدول هذا كما قلت لكم اللي كيكون سواء بشكل اسبوعي ولا شهري ولا، كوني على يقين غادي تحيد عليك واحد 90% ديال الكوزينه. كتكوني عارفه اشنو غادي ديري، دونك كتمشي للثلاجه ديالك تاخدي المكونات، كتبداي على بركه الله ديري تبريباري الغدا ديالك ولا العشاء ديالك. زائد انك كتنوعي، زائد انك كيولي عندك واحد الوقيته باش تفكري انك مثلا تبدعي. كيشاط لك الوقت باش انك تبدلي وصفات جداد. يعني صراحه هذا الجدول الاسبوعي انا من الناس اللي ما كنتش كنديرو قبل، كنت كنقول وكل نهار ورزقه، ولكن وقفت قلت صافي خصني نجربه. وفعلا جربته البنات لمده اسبوع، وكنحمد الله وكنشكره. كما قلت لكم 90% ديال الكوزينه
تحيد عليا ديك الفكره وداك الستريس وداك التوتر اللي كان عندي قبل. اش غندير؟ درتها البارحه واش نعاود نديرها اليوم وخلاص. العشاء مازال الغدا راه كنديبانيو ليه كنغلقوا فيه ماشي اشكال، اما العشاء راه مشكله. صافي كتبي شي حاجه خفيفه. سيرتو العيالات اللي عندهم وليدات صغار، يعني كيفاش ندير الماكله ديال البيبي، الماكله ديالي، وسيرتو اللي راجلها كيبي اكل صحي في العشاء، يعني ما كيبيش هكا يكثر مره ياكل الاكل العادي. يعني فريمون كتكون عندها واحد، انا بعدا كانت عندي واحد المهمه صعبه جدا، كان عيا والله العظيم الا كان عيا نفكر. صافي واحد نهار، ماشي واحد نهار، تقريبا غير في الاول ديال السيمانه اللي قبل هذه، قررت قلت غادي نجرب هذا الجدول ديال الوجبات، نشوف كيفاش غادي زعما واش غادي يخرجني نيت ولا والو. وفريمون الحمد لله انا البنات كما كتشوفوا انا الجدول ديالي هو هذا، مشيت على حسب القدره ديالي والاستطاعه ديالي. فانت طبعا انا غنعطيك غير هذا المثال هذا وانت خدمي عليه، يعني خدمي عليه، زيدي افكار، نقصي افكار، حيدي حويجه، زيدي حويجه، كيبقى كل وحده وشنو كيعجبها دير. بحال مثلا البنات هنا كما كتشوفوا راني قسمت الجدول ديال الوجبات ديالي الاسبوعيه. اليوم درت فيه الغداء والعشاء. انا صراحه هادو هما زعما جوج ديال الوجبات الاساسيه عندي اللي خصني دائما تكون عندي في الدار. بالنسبه هنايا البنات اليوم الاثنين، هانتوما راه درت من الاثنين حتى الحد، من الاثنين حتى الحد. دونك مثلا نهار الاثنين هنايا غادي ندير اللحم مع خضيره، غادي نقدر ندير معاه شي سلطه بحال مطيشه، الخاص، الخيار اكسترا. صافي هذاك اللحم سوا غادي نديرو طاجين، نديرو كوكوط، نقدر نديرو مفور مع خضره. يعني انا المهم عندي الفكره الاساسيه هي راه عندي خصني يكون عندي اللحم وتكون عندي خضيره. المهم هذه هي الفكره الاساسيه. دونك كيبقى لك انت وشنو مشهيه، واش بغيتي هذاك اللحم بالبرقوق معسل وهكا وسميتو طويجين معسل غير بالبصيره والحيمه، ولا ديري معاه خضيره. المهم انت كما قلت لك يولي على الاقل عقلك موضحه ليه الفكره ديال اشنو انا بغيت ندير اليوم، وراه اكيد كتبدعي وكتزيدي وماشي اشكال. بالنسبه اليوم الاثنين كما قلت لكم العشاء كيكون عباره على سباكيتي. صافي هاد النهار هذا كما كيبان لكم انا ما ملوناش. انا غنقول لكم علاش ملونه هاد الايام. هاد الايام ثلاثه اللي ملونه انا ملوناهم على حساب العجينه، دونك كنعجن فيهم. يعني لا عجنت الاثنين ما عنديش فيه العجينه، دونك بالليل غادي تكون عندي سباكيتي، سواء غادي ندير لاصوص ديالها بالكفته ولا حوت معلب ولا لاداند ولا شنو ما توفر عندي. المهم راه انا غادي ندير سباكيتي ان شاء الله. فهمتوا؟ يعني هذه هي الفكره اللي بغيت نوصل لكم، كتكون الفكره واضحه، انت من بعد كتبدعي فيها كما بغيتي. نقدر انا ندير سباكيتي بالخضره، يعني انا وشنو رشقات ليا ديك الساعه. مثلا انا البنات يوم الثلاثاء دونك انا عندي فيه العجينه، الوغ خصني كنعرف راسي راه خصني نفيق بكري، خصني نعجن، نحيد عليا العجينه هي الاولى. صافي كما كتعرفوا العجينه كتاخذ الوقت، ارا تسنيها تخمر، ارا تسنيها، ارا خبزي، ارا ديري. دونك غادي تكون عندي غير دجاج مع خضره، يعني صينيه في الفران. سواء غادي ندير مثلا دجاج مع خضره، كنعتذر البنات على الازعاج، اللي كتسمعوا شي صوت ولا شي حاجه عرفوا راه عندنا واحد شويه ديال الاشغال العموميه هكا في البلاصه فين ساكنه انا. هنا مثلا البنات كما قلت لكم غيكون عندي دجاج مع خضار صينيه في الفرن، سوا هكا بعض المرات كترشق ليا صراحه على الدجاج بالبطاطا والزيتون هكا، كتكون ديك المريقه مالحه شي شويه. سينو نديرها بحال هكا. المهم كيولي كما قلت لكم كتولي كتبدعي، كتولي كتفكري، ما كيبقاش عقلك كيفكر شنو ندير، نورا عندك شنو ديري وانت بدعي فيه. صافي وغيكون عندي واحد العصير. هنا ديجا راني عاجنه مع الصباح فاش كنكون كنعجن البنات كنحيد واحد شويه ديال الخبز هكا ديال البيتزا، يعني كنحيد واحد شويه ديال عفوا العجينه لاباط ديال البيتزا كنخشيها في الثلاجه لتحت. العشيه صافي كيكون عندي خصني نصاوب غير العماره ديال البيتزا، الوغ ها العشاء ديالي واجد وهاني مهنيه. يعني راه ديجا راني حيدت واحد الطريف ديال العجينه الصباح باش ندير به لاباط بيتزا. وصافي يعني العشيه كما قلت لكم كنصاوب غير لاصوص ديالي وهاني اليز وعارفه شنو عندي.
بالنسبه ليوم الاربعاء صافي ما كنكونش صراحه عاجنه، كيكون عندي الحوت. كتعرفوا نهار الحوت كيبغي تكوني مستكستكه مستكستكه المهم تكوني زعما متكتكه على الطبيله ديالك، الفريت، سلطه، ديري الزعلوك ديالنا المغربي، هكا كيبي تقلي هكا فلفله معاه، مطيشه، ليصوص. المهم داك نهار الحوت كما قلت لك كيكون عندك بزاف ديري معاه الشليضات باش كيعطي لك الحوت واحد القيمه هكا. وكيكون واحد النهار اللي كما كنقول لكم مختلف، يعني عندك في السيمين ما كتكونش عندي العجينه، الوغ انا الاز باش نهتم غير بشليضات ديال الحوت اللي كندير معاه وصافي. الحوت البنات هنا انا ما حددتش، سواء مقلي سواء في الفران، يعني كل مره وشنو كندير ليه. المهم في العشاء مثلا عندي غراتان بلي بات. الوغ هذاك الغراتان واش نديرو انا بالحوت، عفوا نديرو بالطون، نديرو بكفته، نديرو بدند، يعني نديرو غير هكا لي بات مع بطاطا مثلا صافي. يعني عارفه كيما قلت لكم الفكره كتكون واضحه شنو غندير. مثلا نهار الخميس كتكون عندي تاني العجينه. الو نفس الحاجه، كنمشي للحاجه السهله. نهار كتكون عندي العجينه دونك ندير معها حاجه سهله. الو غادي ندير شي حاجه ديال القطاني ونزيد معها واحد العصير، وكنزيد واحد شويه ديال الخضره على حساب ريم. كما كتعرفوا باقي هي صراحه ما كتاكلش معنا 100% داكشي كامل اللي كناكلو. القطاني سوا لوبيا سوا عدس سوا، يعني انت وشنو بغيتي وشنو مشهيه. وهنايا في العشيه كما كتعرفوا درت القطاني. الوغ بلاتي نسكت بنتي ونرجع نكمل معكم. كما قلت لكم البنات هنايا في العشيه غادي نديروا مثلا كما كتعرفوا درت لهم القطاني، دونك شي حاجه زوينه في العشاء. سواء غادي ندير السفه اللي عاديه ولا مدفونه. المهم هاد الطريقه ديال السفه غادي نشاركها معكم، حتى هي ما كتاخذش ليا الوقت، وكنكون تقريبا واحد نص ساعه خرجت من الكوزينه. اي بي فوالا كنتمنى. المهم انا غاديه معكم في الجدول دقه دقه، وانتم كما قلت لكم خذوا غير الفكره، ومن بعد انت راه كتموديفي فيه كما بغيتي، غيري فيه اللي بغيتي، نقصي اللي بغيتي، زيدي اللي بغيتي، كيبقى الاختيار ديالك. الوغ نهار الجمعه كنعرف راسي ما كاين عندي عجينه، كنوض مباشره كندير الكسكسو ديالي سواء عادي ولا بالدفايه. ضروري كما كتعرفوا كسكسو زايده انايا اللبن المهم مع اللبنه البنات. صافي هادشي اللي كندير الغدا ديالي. بالنسبه للعشاء فانا كندير فيه بالبوله. هنا البنات فاش كتبت بالبوله والتمر وخبيزات معمرين، يعني فاش كندير مثلا غير بالبوله نزيد معها خبيزات معمرين. ممكن ندير غير الروز مثلا ديالنا، كتعرفوا الروز البنات اللي كنديروا حنايا، سواء كنديروه باللبن ولا بالحليب وخبيزات معمرين معاه، ولا سينو غير بوحديته هو راه كافي وموفي مع تميرات. صافي هادشي اللي كاين. وهنا البنات بالنسبه للسبت والحد غادي نبان لكم باللي عمرت هذاك ديك لازون، يعني عمرتها كتب بالكتبه. ويعني كيبقى عندي صراحه سبت وحد مفتوح، سواء جمعه وسبت وحد راه كتلقاني عند ماما في الدار. راه كنصور لكم شحال من خطره دائما تقريبا كنمشي عندها بالجمعه، سينو كنكونوا بروغرامين غادي نخرجوا يعني شي خريجه هكا. ولا كنكون مثلا مشهيه شي حاجه بحال شي دجاج محمر، شي حاجه معمره ولا معمر هكا في الفران، يعني شي وجبانيت كما كنقولوا ديال انك تعرضي على راسك في الدار. ولا يكون عندي مثلا تخمال، يكون عندي هكا. كتعرفوا دابا ما كاينش الحمام ولا كيكون عندي الحمام. المهم هاد السبت وحد دائما كيكون البروغرام ديالو خاص، يعني حسب انا وشنو توفر ليا. كان عندي حوت نقدر ندير حوت ونخمال، ولا المهم على حسب الظروف وهادشي اللي عطا الله. المهم البنات هنا كما كتشوفوا هذا هو الجدول ديالي. كنتمنى يكون نال اعجابكم. سمحوا لي انا طولت عليكم في الفيديو، فانا بغيت زعما نزيد نشرح لكم اكثر. وفعلا انا يعني تبعتوا هذا الجدول هذا ولقيت عليه واحد الراحه. والله البنات الا الراحه ما كتنعسي، ما كتفكري لا اشنو ندير اليوم لا اشنو ندير غدا. كما قلت لكم راه كل واحد كيمشي حسب القدره ديالو وحسب الاستطاعه ديالو، وانت وشنو توفر عندك. غير المهم هذاك واحد من دوك لي طاش اللي كنضلو كنديرو كتحيد عليك كما قلت لكم واحد 90%. هنايا في الاسفل كما كتشوفوا تاع هذا الجدول راني كاتبه مره حرشه، مره كيك كيك مسمن، توست، يعني شي وصفه شي حاجه جديده بانت لي بغيت نجربها.
فهادو كيبقاو للغوتي. انا صراحه فاش كندير شي حاجه للغوتي فهي غالبا كيبقى منها الغدا للصباح للفطور. يعني هادشي اللي عطا الله. كما كتعرفوا الافراد ديال الاسره ديالي انا راه غير قلالين. انت بطبيعه الحال راه كتمشي على حسب الافراد ديال الاسره ديالك وعلى حسب القدره ديالك والاستطاعه ديالك. فوالا البنات، هادشي اللي بغيت نتشارك معكم اليوم. كنتمنى الجدول ديالي ديال الوجبات يكون نال اعجابكم. الا بانت لكم شي ملاحظه ولا شي حاجه فمرحبا بها في التعاليق. دابا ما بقى لي الا نقول لكم الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف ومع الف سلامه يا رب.